تسألني منو؟ وك والله استحق ردك. أنا الما شفت خير وراحة من بعدك، وكان الما قدرت حبك وقلت لك روح، وبحجة ظروف تعمدت تصدق. سمعتك كلام الما يقبل انساه، شلون تحملتني شقد صبر عندك، على كل شي انتقدتك كنت قاسي وياك، منك بيش احسن خاطر انتقدك. شحكي لك حكاية جرحني مرة وروح، حتى اقفل عليها وتنحسب ضدك. ليش وياي ساكت؟ انت طبعك نار، ومن تكون نايم منه اللي يقعدك وتبعد. وعدتني وكنت عد وعدك، بس تعرف شنو؟ كل ثانية افتقدك. تبعد وعدتني وكنت عد وعدك، بس تعرف شنو؟ وبكل ثانية افتقدك. ابيض كان قلبك مشتريني بروح، باحساسك العالي دوخل بسدك، وبرقة كلامك تنفرد وحدك. صحاني البعد، صحاني البعد، وبقيمتك حسيت. تريد الصدق؟ ما حد حابني بقدك، شقد مروا علي من قارنتهم بيك، حتى القال احبك حاول يقلقل. وقت تذكر من قلت لي الفرصة مرة تصير، توني استوعبتها وحللت قصدك، وك يا فرصة حياتي البعد ما تنعاد، رايح للأبد لو قلبك يردك. يا فرصة حياتي البعد ما تنعاد، رايح للأبد، للأبد لو قلبك يردك.